على تشي بيمونو. الهيئة جوا الأجواء كتير ولعانة. كل يوم بنجي لهون. ليه؟ شو اللي بخليكم دايما تجوا لهون؟ It's one of the cozy places where you feel at home. نحن على طول هون. مرتين ثلاثة بالشهر. شو رأيكم بالسهرة هون؟ بتعقد. هون حلو الجو.